فلوس الشعب فين مشات؟ وشاكيرة والحفلات. فلوس الشعب فين مشات؟ شاكيرة والحفلات. فلوس الشعب فين مشات؟ شاكيرة والحفلات. فلوس الشعب فين مشات؟ شاكيرة والحفلات. وملي كيخونوا الجودة ديال التعليم، بغينا ولاد البوفرية تا هما يقراو قراية اللي كيقريو ولادهم في المدارس ديال الفلوس. كتعرفوا بأن المغرب مكلاسي 136 في التعليم من بين 160 دولة. كتعرفوا بأن ولادنا اللي كنخسروا عليهم ذمنا باش يقراو ما كيقراوهم والو، وملي كيقرا وكيضرب 20 عام ماراثونية ما كيلقى ما يدير، ملي كيحتاج كيصيفطوا ليه واحد ما كيعرف اللي من الباب واش يهبط ليه راسو. هذا هو الحق ديال التعليم في هاد البلاد. وملي كنقولوا راه ما كتليقش حتى في البهايم، راه بنادم كتفتت الكبده ديالو وما عنده غيصبر حتى يموت. لحقاش عارف الا جا للسبيطار خصو 1000 درهم باش يدير التحاليل. هاد الدولة هادي غير باش تشوف الطبيب خصك تخلص 40 درهم في الصندوق. هاد الناس هادو اللي حنا 6 شهور وكنا كنحتاجو وكنقولو لكم راه ما كايناش شي ضمانة باش نخرجو من هاد القهرة اللي في هاد البلاد إلا تحقق المطالب اللي كترفعها الحركة ديال 20 فبراير، الصوت ديال الشعب. حنايا ماشي فقراء، حنايا ماشي مزروطين. هاد الشعب المغربي كرم الله ب 75% ديال الاحتياطي ديال الفوسفات، كرم الله بجوج بحوره باكبر سوق السمك في افريقيا والعالم العربي، كرم الله بالمعادن النفيسة. ولكن هاد الرزق اللي عطا الله الشعب شكون كيديه؟ كيدوه الشركات ديال الريوس الكبار، ديال القلوقه الكبار اللي كيشربوا الدم ديالنا. وما حنا كيقولوا لينا نتوما غيعطونا. اللي كتشري باكية ديال الاتاي في الحانوت عرف بان المخزن كيدي 2 دراهم فيها ملي كتشريها ب7 دراهم. ها هما قالوا غيروا الدستور، راه ما غيروا والو. داك الدستور اللي غيروه شنو جا منه؟ تزادت الزيت وتزاد الطحين وتزاد الدقيق وتزاد كلشي، كيعرفوا غير يزيدونا. جا دستور جا دستور والمقهور ديما مقهور. جا دستور جا دستور. الحركة 20 فبراير هي الصوت ديال الشعب، هي الصوت ديال الرجولة، هي الصوت تاع الأمل. حنا كنرحبوا بكم وكنقولوا لكم الحركة مفتوحة للجميع. نهار كتجي الحركة كتسمى الحركة ديالك، هاد الحركة ديال ولاد الشعب. حنا ماشي حزب، حنا ماشي جمعية، حنا عمرنا ما غادي نترشحوا. حنا كنرفعوا الصوت تاع الشعب باش تقاد هاد البلاد. حنا رافعين الصوت ديال المواطن المقهور. على الفساد تاع اللي كاين في هاد البلاد ما غاديش نسالوه، واخا نهضروا عام على الفساد ما غاديش نسالوه. فساد نوع من نوع اخر وصوره اخرى من الفساد هي هذا المسجد اللي كنشوفوا فيه، بناوه المحسنين، فرشوه المحسنين، الفقيه والامام كيخلصوهم المحسنين، الدور ما كيخلصوه المحسنين. ووزارة الاوقاف هي اغنى وزارة في المغرب، 10% تاع الاراضي المغربية تاع الاوقاف. فين كتمشي هاد الاراضي؟ قبل 6 شهور جا منير المجيدي. شكون هو هاد المجيدي؟ هو السيكريتي العام تاع الملك المكلف شركة اونا. جا لتارودانت شرا هكتارات ديال الاراضي عند الاوقاف ب4 ريال باش يديروا فيها مشاريع خاصة بهم. يريد اسقاط الفساد، الشعب يريد اسقاط الفساد، الشعب. ولكن المغاربة الحرام اللي بغاو نهضروا على الحل، الحل راه فيه جوج كلمات. الحل هو ما نبقاوش ساكتين، الحل هو ما نبقاوش في هذا المجتمع هاد الكراهية، الحل هو نديروا يدينا في بعضياتنا ونهضروا على حقنا. الحل هو نحتجوا نخرجوا الشارع وما نسحبوش حتى يتحققوا المطالب ديال الشعب. والحركة ديال 20 فبراير كتدعيكم الناس ديال الشرط كاملين باش تنضموا للحركة. وكنذكركم الخميس. المسجد ديال تاكركوت في الدشيره. وكنذكركم كاينه مسيره نهار السبت في اكادير. وما نساوش في الختام اننا كنرفعوا يدينا وكنتضامنوا مع الشعب السوري اللي كيتذبح دابا بالليل وبالنهار، كيذبحوا الدراري الصغار والنساء لحقاش رفضوا الظلم في البلاد ديالهم. بشار يا بالعين، بشار يا بالعين، ويا بشار يا بالعين، بشار يا بالعين، ويا بشار. كنذكركم بان 20 فبراير ما غاديش تموت وما غاديش ترجع اللور، تيتحققوا المطالب والمطالب كاملة، وان شاء الله باقي غادي نهبطوا في الجرف.